السلام عليكم ورحمة الله. أنا محمد فتحي ودي حرك، والنهاردة هنتكلم عن النقد. كنت محتار إيه أول موضوع ممكن أبدأ بيه. لحسن الحظ كنت بشوف تعليقات ناس على مشهد تحريك، ولقيت إن أنسب حاجة ممكن نبتدي بيها هو إزاي نقدم نقد. جزء كبير من المجال الفني بيعتمد على النقد، وأغلب الوقت بنكون فيه مش بننتج محتوى، بنكون يا إما بنقدم نقد يا بنتلقى نقد. إزاي بقى تقدم نقد حقيقي مش مجاملة، وفي نفس الوقت يكون في شكل ما يحسسش اللي بتقدمه النقد إنك بتحكم؟ في الحقيقة أغلب اللي قابلتهم في حياتي بيقدموا النقد بطريقة من اتنين: يا إما بشكل مباشر جدا يبان هجومي وبيكون مبرر إنه بيحبش المجاملة وبيحاول يساعد الشخص دوت وبيعرف أخطائه عشان يتطور، أو العكس تماما بيكون فعلا بيقدم مجاملة وبيكون مبرره إنه هو بيحاول يدي ثقة للشخص ده في نفسه عشان يتطور. الحالتين غلط، لأن في الحالة الأولى الشخص اللي بيسمع غالبا هياخد الموضوع بشكل شخصي وهجومي عليه فمش هينفذه، وفي الحالة التانية الشخص ممكن يتشجع بس هينفذ نفس الغلطات هي في الشغل اللي بعد كده ومش هيتطور. في الحقيقة النقد الإيجابي بيتقسم لأربع مراحل، وأول مرحلة فيهم هي إنك تبدأ بشيء إيجابي. ابدأ بالكلام بنقطة عجبتك فعلا في الشغل، حاجة فنية أو تقنية عجبتك موجودة فعلا في الشغل وابتدي اثني عليها. أوقات كتير وإحنا بننقد شغل بننسى مقدار التعب والجهد اللي اتبذل عشان ننفذ أو يتنفذ العمل ده. حط نفسك مكان اللي بتقدم له النقد وشوف هو محتاج يسمع إيه بعد التعب ده كله، والمرحلة دي هتخليه يبقى متقبل المرحلة اللي بعد كده من النقد. المرحلة اللي بعد كده إنك تقدم اقتراحات مش أوامر. يعني لو مش فاهم نقطة محددة ممكن تقول أنا مش فاهم النقطة دي، بلاش فكرة إن محدش هيفهم النقطة دي. أو لو بتقدم اقتراح تقول إيه رأيك نعمل النقطة دي مكان النقطة دي، بلاش اعمل كذا بدل كذا أو كده، لأن في النهاية أنت بتقدم اقتراح من وجهة نظرك أنت، ومفيش طريقة واحدة لتنفيذ الشغل، ومفيش رأي صح 100% ولا غلط 100%، فبلاش الحكم المطلق. أهم مرحلة بعد كده في النقد إنك تكون واضح ومحدد. أنا شفت ناس حرفيا بتقدم نقد بإنها تقول المشهد ناقصه حاجة أو محتاج حاجة. حاول تخلي النقد بتاعك في نقط محددة، ولو بتقدم نقد لحد مش محترف حاول تخلي مستوى النقد مناسب ليه. غالبا هتلاقي نفسك محتاج ان انت تتغاضى عن حاجات معينة كده عشان تقدم نقد يقدر ينفذه. انا عارف الموضوع صعب جدا لو انت بتحاول تتغاضى عن حاجات واضحة في الشغل، بس ربنا يتقبل منه ان شاء الله. اخر مرحلة خالص ما تنساش تختم بشيء ايجابي مشجع عشان الفنان يقدر ينفذ النقد ده، وحاول تحط نفسك مكانه وتتخيل هو محتاج دعم قد ايه عشان يقدر يكمل المشهد وميمسحش الملفات. حبيت أكد في النهاية على نقطة إنك تقدم اقتراحات مش أوامر. أنا عارف إن الموضوع هيكون صعب لو أنت مسؤول عن مجموعة فنانين والمفروض يكون ليك رأي نهائي، لكن صدقني لو الشغل متخطط له كويس من البداية الجزء اللي هتسيبه للفنانين عشان يبدعوا فيه ويقولوا رأيهم هيكون مفيد أكتر للشغل. وأخيرا ما تنساش إن مفيش مشكلة ليها حل واحد ولا في طريقة واحدة لتنفيذ الشغل كويس. أتمنى يكون الفيديو مفيد. لو عندك أي اقتراحات لطريقة عرض الفيديوهات أو عندك أي اقتراحات للموضوعات اللي نتكلم فيها الفترة الجاية يا ريت تشاركنا في التعليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.